يعني غيجيكم على هذا الشكل. هنا البنات غادي نخليكم في امان الله. كنتمنى بارطاجيو القناة ديالي مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم. ان شاء الله الجزء الاخير باش تشوفوا القفطان كامل كيفاش جا. وشكرا لكم مسبقا على المتابعة. سلام المتتبعين المتتبعات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي، قناة ام دعاء ام محمد. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم التتمة ديال القفطان الخضر. هنايا كنخدم في الخدمة ديال الرنده في اليدين كما كتشوفوا معايا، الباندا حتى هي على شكل الخدمة اللي درت في نص الطوق. لنفترض انا ما بديتش من الاول، دابا غنشرح لكم كيفاش ما كنخدمش الرنده على الضفيره، هكا كتجيني اسهل احسن من الضفيره. هنايا طلعت ب8 ديال الدقات، كتخدموا جوج دقات هنايا وكتمشيو وتجيو فيهم، تتمشيو وتجيو فيهم حتى كتحصلوا على 8 ديال الدقات. كتبداو كتخليو واحد العين كتخدموا فيها جوج وكتمشيو على هذا الشكل. بالنسبة للمبتدئات اللي ما تعرفوش الطريقة ديال هذه الخدمة، هنايا وصلت النص ديالكم كما كتشوفوا معايا. هنايا غادي نبدا الخدمة ديالي. هنايا شحال غيعطيكم ديال الدوائر؟ 1 2 3 4 5 6 7، 7 في 8 ديال الدقات. هنايا درت واحد الدائرة ها هي غادي نشد فيها. كما كتلاحظوا معايا على هذا الشكل غادي نخلي هادي وغادي نخدم في الثانية. ان شاء الله غادي نشارك معكم في الجزء الاخير القفطان كيفاش جا. دابا بقى ليا غير هاد اليد انا خدامه فيه. على هاد الشكل. بالنسبة للبنات اللي تيقولوا لي واش كديري الحبيك، ما كنديرش الحبيك، كنخدم مباشرة. الحبيك كنديرو في الضرس ديال الكمام. الا كنت غادي ندير الضريس ديال الكمام مباشرة على الثوب ماشي على الخدمة او على الرنده. كندير الحبيك بجوج ديال الشعرات. بالنسبة للخدمة ديال الباندا ديال الرنده راه كنخدمها بثلاثة ديال الشعرات وما كنديرش الحبيك. الحبيك كنديرو غير في القب وفي في الكمام. غادي نكبر لكم شوية الصورة. اذا كما كتشوفوا معايا غادي نعاود الحساب. 1 2 3 4 5 6 7 8. دائما من كنكون كنهضر كنتلف الحساب، ضروري نعاود الحساب باش كتكون الخدمة مقاده، ما كنساش شي دقه اللي غاد بان الخطا من بعد. من الاحسن اني نخدم ونحسب باش كتفاداي الاخطاء. بالنسبة لهاد الخدمة هاد الباندا بحال نص بحال الباندا كنخدموها على 3، غير برمي الخيط مزيان باش كتجيك الخدمة رقيقه. البنات غادي نعاود لكم عاوتاني الخدمة. هكا كنمشيو هنايا عندنا 1 2 3 4، غادي نشد هنايا دقه على هذا الشكل وغادي ندير هاد الدائرة. دائما الخدمة والحساب. كنعمرو هنايا جوج ديال الدقات او الغرزات وكنمشيو مع الخدمة ديالنا على هذا الشكل. هنا البنات غنوريكم واحد الطريقة باش كتجيكم الخدمة قاده، ما تشدوش بزاف في الثوب. باش ما تجيكمش الخدمة عايبه، كتجي بحال اللي يلاه درتو الحبيك. غادي تشدي غير شوية في الثوب هنايا ويكونوا الدقات مقاربين باش ما تكمش ليك الخدمة. بالنسبة لبزاف ديال البنات سولوني علاش الخدمة كتجي مكمشه، كتكوني كتباعدي الدقات ديروهم قراب مع بعضياتهم باش حتى الجلابه الا تصبنات وتعاودات ما كتكمش. كما كتنشف كانت مصبنه مفزكه، كما كتنشف هكا كتبقى كاع ما تحتاجش تديها للمصلوح. غنعاود عاوتاني واحد الدائرة، نشد هاد الغرزه اللي كاينه هنايا بلا ما ديري الضفيره. هاد الخدمة حتى هي كتجي زوينة، البنات اللي كيديروا الضفيره راه كتزيدوا عليكم الخدمة. حتى هاد الطريقة كنديرها حتى في العنق كتجيني زوينة. كنعمر عاوتاني هنا جوج دقات وكنهبط مع الخدمة حتى كنسالي كاع لكم. هانتوما البنات شفتوا بقات ليا هذه الاخيرة غنساليها، نحيد هذا الخيط. هنا 1 2 3 4 5 ديال الدقات. كنشدو في هاد الدائرة عاوتاني في الوسط بحال اللي تنخدموا الكوزه، بحال الطريقة ديال الكوزه. كنشدو هنايا في الوسط وكنديروا هاد الغرزه هنايا، غادي نمشيو لهاد الدائرة عاوتاني كنخدموا فيها جوج دقات. هذه هي دائما الاخرى كاع كنخدموا فيها جوج، ومن بعد كنشدوه في هذا باش ما كيجيناش هاد السطر شي طالع وشي نازل ولا كتجيك الخدمة عوجه. داكشي علاش كنقول لكم خدموا وحسبوا. غادي نشد عاوتاني في الثوب. ها نتوما البنات شحال كنشد، انا قربت لكم الكاميرا كنشد غير واحد شوية. بدا الخيط البنات، الا بدا الخيط كيتشعكك هنا البنات. ملي خدمت هذه هنايا غادي نشد فيها باش ننزل عاوتاني الكوزه نص كوزه. هنا هذا الخيط صافي غادي نحيد وغادي نشد هنايا هذه الاخيرة. غادي نشد هنايا وغادي نخدم، غادي نشد فيها عاوتاني ونشد في هاد جوج دقات في هاد الهبطه اللي غادي نهبط عاوتاني بحال نص دائرة. هنا الخيط بدا كي يتشعكك يتشنتف، غادي نحيدو. بزاف البنات تيقول لك الخيط بدا كيتشنتف لينا، راه كلشي من الابره ماشي من الخيط. الابره هي اللي كتشنتف الخيط. غنقول لكم واحد الطريقة كندير ليها هنا البنات. كما قلت لكم بالنسبة للابره ما تحطوهاش هكا على صبعكم، حطوها هكا على شي مخده هكا. الا عندكم هاد الفتاق غادي تدخلوا هاد الشوكة ديالو وتحاولوا انكم ديروها بحال اللي كتنجروها على هاد الشكل، حيت كيكونوا شي من هنايا ما تتكونش مفينيه، هي اللي كتسبب لكم باش كيتشنتف لكم الخيط. بحال هاد الابره عندي هنايا من هاد الجهة وراها مزيانه نجرتها، هنا فيها باقي فيها شوية. يا تدخلي ابره بحالها وتبقاي كتنجري هنا، يا تدخلي هاد الفتاق حتى هو ديري هذا هاد الشكل هكا باش ما تقطعش لكم الخيط وتبقى تشنتفو. دابا غنكمل معكم الخدمة. غنشدو عاوتاني هنايا في الثوب، لان الخيط قطعته صافي تسالى. 2 3 4. وهنا غادي نشد في هاد الدائرة عاوتاني باش ندير دائرة اخرى. دائما هاد الغرزه الاخيرة ما تنساوهاش. غادي نعاود الحساب، 1 2 3 4 5 6 7 8. هذا واخا كيدور هكا دائما ملي كتكونوا كتخدموا راه كتشدوا، راه حتى كتساليو الخدمة عاد تيوقف بحال هذا. ضروري ما كدور، غير الخدمة تكون مزيره. 2 3. نعاود غادي نخدم هاد الدائرة، 1 2 3. كان 1 2 3 4 5 6 7 8. دائما خاص يكون بديتو ب8 يكونوا عندكم 8. لقيتو راسكم زدتو ولا نقصتو غادي تصحوا الخطا، تقطعوا داكشي اللي زدتوه وتحسبوا العدد اللي نتوما بديتو به. ممكن ديري فيها 10، شحال ما بغيتي ديري فيها في الباندا. راه باقي غادي نزيد ليها الطريس ونزوقها. 1 2 3 4 5 6. دائما ديك الدائرة الغرزه اللي خليتو راه كديروا فيها 2 دقات. صافي دابا بقات الدقة الاخيرة هنايا باش نكمل. بقات ليا وحده هنايا. هنايا شحال عندنا؟ 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6. بقات هذه الاخيرة. غنشد في الثوب وغادي نخدم في هذه هنايا. ها هي خليت غرزه هنايا باش كتعطيني هاد الدائرة اللي هنا. هادي هنايا غادي نشد في هادي، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6 7 8. صافي غادي نقطع هذا. غادي ندخل هذا الخيط هنا باش نخدم عليه بحال هذا الشكل اللي غتجيكم. شفتوا كتجي الخدمة قاده على هذا الشكل. كما البنات راه كيجي على هذا الشكل، شفتوا بحال هكا اللي غادي يجي. يعني باقي هنا غادي نخدم ليه هاد الطريس وغادي نزوقو بنفس الالوان اللي خدمت في نص الطوق، يعني غيجيكم على هذا الشكل. هنا البنات غادي نخليكم في امان الله. كنتمنى بارطاجيو القناة ديالي مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم. ان شاء الله الجزء الاخير باش تشوفوا القفطان كامل كيفاش جا. وشكرا لكم مسبقا على المتابعة.